الله سعيكم. أنا في اعتصام برأس النظام، نحن راح ندافع عن نفسنا، رعاية الإرهاب نحن ضده. هيك كل الأردن، كل الأردن. بالروح بالدم نفديك يا أردن، بالروح بالدم نفديك يا. يا أبناء شعبنا الأردني، حماد برا برا، يا حماد برا برا، يا حماد برا برا، يا حماد برا. كويس. ازيك يا محمود؟ كمان مين؟ مين احمد؟ رسل، شو بدك تعمل؟